والبيتزا تاع ال chiffereur راه جاهز وراه سخون. قلت باللي سيوه ويجي شباب. قلت باللي سلام. اوف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نحضر لكم بيتزا شيفرور. دروك حكمت حبه تاع الشيفرور نظفتها مليح ومن بعدها درت معاها الملح، وكي طابت لي حبه تاع الشيفرور عرفتها مليح يعني صفيتها من هذاك الماء، ومن بعدها تضيف عليها زوج مغارف تاع فرينه ووحده la levure، وندير معها 3 حبات تاع بيض، ونكون قاليه la sauce وقاليه حتى هو البصل، ومن بعدها غادي ندير غرفيه معاهم تاع fromage râpé. ودرت الفرماج وبعديها درت زوج البيض هكذا. سي دوك نجي فوق الوجه تاعها ندير الفرماج ما جيت. درت la sauce تاع طوماطيس ومن بعديها زدت البصل ومن بعديها زدت ال fromage râpé. دوك ندفعها بالفوق. والبيتزا تاع الشيفرور راه جاهز وراه سخون. قلت باللي سيوه ويجي شباب. قلت باللي سلام. اوف.